بيان سور تكونوا كاملين بخير وعلى خير. اليوم فيديو جديد بيان سور لاشين اللي كيف ما شفتوا ديجا في العنوان غادي نعتنيو بالرجيلات ديالنا بيان سور. غادي نديرو اون كريم هي على شكل اون كريم باش انا نحميو رجلينا من النشوفيه، من ما يكونوش فيهم الشقاق، المهم الى اخره. يعني الترطيب ديال الرجلين باش ما يخرجوش لنا فيهم بزاف ديال الحوايج، سورتو بالنسبه للناس اللي كيوقفوا. الوغ الناس اللي كيوقفوا كيكون عندهم مشكل ديال الشقاق، مشكل ديال النشوفيه. الوغ لا فيديو ديال اليوم بالنسبه للناس اللي خافوا من النشوفيه او لا عندهم نشوفيه، يعني لا فيديو ديال اليوم غادي نديرو فيها اون كريم على قبل لي بيي اللي ناشفين. الوغ اليوم كيف كنقول لكم ديما ماشي ماسك بور لو فيزاج، مي ما عمرني صراحه حطيت لكم واقيلا اون فيديو على قبل الرجلين، ولكن اليوم ان شاء الله غادي نديرها وان شاء الله غادي تعجبكم حيت فريمون زوينه ومجربه بيان سور. الوغ المكونات فريمون بساط بزاف وسهلين. المكون الاول اللي هو الفازلين، غنوريه لكم نتاع ناتور سوان، فريمون زوينه بزاف، كتصلح بزاف ديال الحوايج. الوغ انا شاريه هذه اللي هي هكا، المهم فريمون كبيره، نقول لكم شحال فيها. فيها 450 غرام. 450 غرام كتستعمليها هي ديجا بزاف ديال الحوايج، منها للشعر، منها بزاف اي بلاصه بغيتي ترطبيها، اي بلاصه بغيتي دير لها شي حاجه بيان سور كدير لها الفازلين. الوغ باش تعرفوا انا ديجا كنخدم بها فريمون بزاف ديال الحوايج، الشعر، لو فيزاج، يعني ما كنتيش خارجه للضفار بزاف القدام، يعني تقدري تستعمليها بيان سور غير بوحدها. المهم عندنا الفازلين، تقدروا كاينه هادي وكاين ما كبر منها. المهم انا نخليها لكم باش نفترض بغيتو انكم تشريوها او لا. هي هذه الثمن ديالها تقريبا في لي فارماسي كدير شي 34 درهم في لا فارماسي. بالنسبه للمكون الثاني اللي هو هذا ويل دو نوا دو كوكو، زيت زيت الكوك، زيت الكوك. وفريمون زيت الكوك شي حاجه اللي واعره بزاف، فريمون كتعطي واحد ما عرفتش كيفاش نقول لكم، ولكن هو شي حاجه اللي طوب بالنسبه للتغذيه ديال البشره ولا الوجه ولا الرجلين ولا اي بلاصه، فريمون ما كيخليهاش تكون ناشفه. المهم هي هذه نوا دو كوكو. انا كنصحكم البنات باش انكم تستعملوا هاد لا مارك ديال غاسين فيتا باسكو هي فريمون فيها الريحه. هذه نتاع غاسين فيتا فيها الريحه، باغ كونطخ هاد لا مارك نتاع ناتور سوا ما فيهاش الريحه. هذه كنت خديت هذه في زيت الكوك ما فيهاش حس الريحه، باغ كونطخ زيت الكوك كتكون فيها الريحه، هذه ما فيهاش. الوغ كنصحكم باش تشريو هاد لا مارك نتاع غاسين فيتا، حيت اي زيت غتشريوها غتشمو فيها الريحه. يعني بحال زيت الكوك راه خصنا نشموها فيها حيت هي ديجا ريحتها راه مجهده. الوغ هذه ريحه ماشي مجهده، مي جات خفيفه، ولكن على الاقل كتعرفيها نيت راه زيت الكوك. المهم هي هذه ديال غاسين فيتا نتاع لا مارك غاسين فيتا. هذه الا خديتوها من لا فارماسي لو بري ديالها داير 68 درهم. من البارا فارماسي بيان سور موان شير غيكون اقل، خاصكم غير تسولوا على راسكم. بالنسبه للمكون الثالث اللي هي بيغ دو كاريتي، هاد لا مارك ها البنات هذه تاع ناتوريسمون ما كتكونش فيها الريحه. بالنسبه انا جربت تقريبا غير زيت الكوكو، يعني بوحده اللي جربت وشفت الفرق تاع بلي هذيك فيها الريحه والاخرى ما فيهاش الريحه. هذه صراحه ما خديتهاش في لا مارك الاخرى، ولكن لا بروشين فوا فاش غتسالي لي هذه بيان سور غادي نجربها. المهم عندنا زبده الكاريتي اولا زبده الشيا، هي هذه فريمون ولات باش تبان لكم فريمون شي حاجه اللي زوينه بالنسبه للتشققات، بالنسبه للنشوفيه، فريمون ماشي غير لقدام ولكن لاي بلاصه، يعني لوجهك، المرافقك، الركبه، اكسيتيرا، فريمون شي حاجه اللي طوب. المهم بيغ دو كاريتي اولا زبده الشيا. عندنا بيان سور ويل دوليف، زيت الزيتون، ما غتبان لكمش ولكن المهم هي المكون الرابع. المهم ما غتبان لكم جو بونس. المهم زيت الزيتون. وعندنا صافي هادو هما المكونات اللي غنستعملو. غنزيدو عليهم دي زويل اسونسيال ديال الكاليبتوس، ويل اسونسيال ديال الكاليبتوس، فريمون حتى هما زوينين. انا غادي نوريها لكم دابا. هاني رجعت لكم مشيت جبتها. الوغ هذه البنات ماشي غادي دير لكم شي حاجه، مي سي فغي هي اونتي بكتيريان اكسيتيرا بالنسبه للناس اللي كيخرجوا انهم كيديروا كيخشوا رجلهم في السبرجيله، يعني ما كتخليش لهم رجلهم يجوهم لي شامبينيون اكسيتيرا. ولكن هذه البنات اللي بغاو يستعملوها يعني كيف قلت لكم تقدروا تستعملوها على اساس
اونتي بكتيريان، يعني باش انها ما كتجمعش لكم الطفيليات اولا الفطريات في رجليكم، وفي نفس الوقت راها كتعطي واحد الريحه اللي هي زوينه. انا ما عرفتش كيفاش غادي نصورها لكم، ولكن جاسبر تبان لكم. تسناو، ما عرفتش كيفاش غنبينها لكم. المهم هذه هي زيت الكاليبتوس. المهم زيت الكاليبتوس فريمون هذا الزيت الاساس ديال الكاليبتوس. ما عرفتش كيفاش غادي يبان لكم، ما عرفتش. المهم زيت اساس ديال الكاليبتوس حتى هي كيف قلت لكم ضد لي شامبينيون اللي كيكونوا في الرجلين، وفي نفس الوقت نقدروا نستعملوها كمعطر باش تعطينا شي ريحه اللي هي زوينه لرجلينا. الوغ بالنسبه للمكون الاول بيان سور غناخذ زلافه خاويه، غنزيدو فيها الفازلين، غناخذ تقريبا القياس نتاع 2 معالق ديال الفازلين. ها هي غنهزو القياس. ديجا انا كيف قلت لكم ديجا كنستعمل الفازلين، ديجا لو بور باديه فيه. المهم 2 معالق ديال الفازلين. انا حطيت الاولانيه وها الثانيه تقريبا غيكونوا عامرين. فوالا انا دابا غادي نهبطها لتحت. المهم هذا القياس اللي غيجي يكفيكم غير واحد المده اللي هي قليله، يعني واحد ما كاملش الشهر تقريبا. الا كنتي كديرها يوميا راه غتجي لك غير 15 يوم. المهم الفازلين انا حطيتها هنايا. غادي نزيد عليها ويل دو نوا دو كوكو. غنمشي بيان سور ندير لها حمام مريم حيت ديجا كنت حاطاها في الثلاجه، الوغ هي باقي جامده. شفتوا خصني نمشي ندير لها حمام مريم وهي وبيغ دو كاريتي. غندير لهم حمام مريم وبيان سور غادي نعاود نرجع لكم. بون البنات هاني انا دابا درت لها حمام مريم ديجا تلقات. اوبس. الوغ انا غندير دابا معلقه كبيره ديال زيت اللوز، زيت الكوك، معلقه كبيره. غنخلطوهم مزيان، غنحاولوا نيت نخلطوهم مزيان. وعاد يعني اي حاجه غنحطوها بيان سور فوق الفازلين غنتاكدوا باللي حنا راه فريمون خلطناها، عاد نزيدوا عليها الزيت الاخرى اولا البيغ دو كاريتي اولا. يعني دابا انا غنخلط هادو مزيان ديال الفازلين مع زيت الكوك. كيف ما شفتوا ديجا درت ليها حمام مريم. ودابا فاش تاكدت بلي انا راه فريمون خلطتهم مزيان، عاد غادي نزيد عليهم البيغ دو كاريتي اولا زبده الشيا. كيف ما شفتوا ديجا حتى هي راها ذوبتها. درت لا. المهم انا ديجا حطيتهم زعما في الميكرووند بجوجهم. يعني حتى هي غنزيد من زبده الكاريتي غنزيد منها معلقه كبيره. وغنعاود نخلطهم. فريمون هادشي ما كيبغيش الوقت، هي كيبغي تكون حاطه شي حاجه. واو انت عمرو. وحتى هي بيان سور كيف قلت لكم غنعاودو نخلطوهم مزيان. وما حدكم نتوما كتزيدوا الزيت، ما حد لا تيكستور ديال الفازلين كتخفف. باش ملي كتزيدوا هذا الزيت اولا بيغ دو كاريتي زبده الشيا واحد لا تيكستور ديال الفازلين كتخفف. هانتوما كتولي ما كتبقاش ثقيله كيف كانت قبل. الوغ غنعاودو نحركو مزيان حتى نتاكدوا بلي راه الفازلين تحركات مع فازلين ونوا الكوكو تخلطوا مزيان مع زبده الكاريتي اولا زبده الشيا. عاد غنزيدو زيت الزيتون. دابا عاد غنزيدو زيت الزيتون حتى هي غندير فيها معلقه كبيره. كيف ما عرفتوا بلي انايا في هذا فازلين درت 2 معالق، زبده الشيا درتها معلقه كبيره،
زيت الكوكو انا كنشوفهم هنا باش ما نساهمش. زيت الكوكو حتى درت فيها معلقه، وزيت الزيتون حتى درت فيها معلقه. اللي كنقصد لكم البنات بلي درت في فازلين 2 معالق كبار، وفي زيت زبده الشيا درت معلقه كبيره، وزيت الكوكو درت فيها حتى هي معلقه كبيره، وزيت الزيتون حتى هي درت فيها معلقه كبيره. وغنعاودو نخلطوا المكونات مزيان حتى تبدلات بيان سور لا كولور ديال الفازلين، مع بيان سور درنا زيت الزيتون اللي هي اللون ديالها اخضر، وتبدلات لينا اللون ديال الفازلين ولات كيما نقول لكم بحال الصفر. اوبس. ومن بعد ما نتاكدوا باللي راه خلطنا هادو مزيان، غنزيدو 5 ديال النقيطات ديال زيت الكاليبتوس اللي انا ديجا بيان سور بارطاجيتها معكم. الله محال غتحل حيت يدي عامرين. غندير واحد الزويه، وي درت لها الزيت باش درت. المهم غنزيد منها 5 ديال النقيطات ديال زيت الكاليبتوس في هاد الخليط ديالنا. انا نحاول 2 3 4 5، المهم دازو 6. سي با غاف، تقدر انا يتزادوا لك 2 نقيطات سي با غاف. حنا اصلا هادشي بغيناه باش انها تعطينا واحد الريحه الخليط ديالنا، وفي نفس الوقت انا غتحمي لينا رجلينا من الفطريات. ولا عندكم بيان سور زيت الكاليبتوس عادي تقدروا ديروا فيها معلقه بحال كي درتو في زيت الزيتون. وهكا كنكونوا خلطنا المكونات بيان سور مزيان. هانتوما باش تعرفوا كيفاش خرجت لينا الفازلين. فريمون بقى ديال التشريحات، هانتوما شفتوها كتولي بحال هكا. وهكا كتقدروا انكم ديروها في رجليكم. تقدروا بالنسبه للناس اللي ما عندهم ما يدار او ما فريمون خرجت من الكوزينه في الصباح، تقدر ديرها في الصباح وتعاود ديرها بالليل، غير تلبس التقاشر بيان سور باش هكا تعطي مفعول اكثر. وبالنسبه للناس اللي ما مسالينش يقدروا بيان سور يديروها بالليل. وقبل ما ديروا هذا بيان سور خصكم ديروا واحد قماش خفيف انكم تحكوا رجليكم مزيان، تخشوهم في واحد السطل ديال الماء فيه الملحه او اي حاجه بغيتو ديروها، الملحه ولا الحامض ولا اللي بغيتو، وتزيدوا عليها المهم الملحه والحامض ما تزيدوا عليها والو، تبقى لي ولا البيكربونات ولا اللي بغيتو في واحد شويه، المهم شويه ديال الماء تخشي فيه رجليك، يعني في بانيو ولا سطل ولا صا ديبون شنو بغيتي، وتخلي رجليك فيهم بيان سور واحد على الاقل واحد 10 دقائق، عاد تحكيهم بيان سور بالمحكه ديال القدام باش هكا كتحيدي بعدا دوك الخلايا الميته اللي كيكونوا في الرجل ديالك. عاد كتقدري انك ديري هادي على رجليك باش هكا كتحط ما كتحطش على الخلايا الميته. الا تحطت على الخلايا الميته بيان سور هادشي اللي قاديتي كله ما غيوصلكش لرجليك، حيت ديجا غيبقى غير فوق الجلده الميته اللي في رجليك، الوغ ما تعطيكش النتيجه. الوغ خصك ضروري انك تحكي رجليك باش تعطيك النتيجه، فاش انك تحطي هاد الخليط فوق رجليك. اي فوالا البنات، كانت هذه الوصفه ديال اليوم، نتمنى انكم تجربوها وتعجبكم بيان سور، حيت فريمون شي حاجه اللي خطيره بالنسبه للرجلين. تهلاو ليا فراسكم حتى الفيديو الجاي بيان سور. السلام عليكم.